السلام عليكم الشباب. في هذا الفيديو هذا غادي ندير تصحيح ديال الكونكور ديال المباراة ديال الطب والصيدلة ديال السنة الفارطة 2022. غندير في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غندير لا فيزيك و لا بارتي د فيزيك و بارتي د شيمي ديال الكونكور هذا. غادي نبداو بلا بارتي ديال الفيزيك. نكومونس بار لا بارتي ديال لي زوند. في هذا الكونكور هذا خدموا على لي زوند à la surface de l'eau. D'accord. Alors sur la surface de l'eau contenue dans une cuve à ondes, on crée à l'instant t est égal à 0 une onde progressive sinusoïdale de fréquence n en un point S. هذا اللي كتشوفوا فيه هو la surface de l'eau وهذا هو le source ديال l'onde وكتبروباجا في les deux directions في اليمين وعلى اليسار. À l'aide d'une pointe liée à un vibreur, cette onde se propage sans amortissement et sans réflexion avec une vitesse constante. Alors le document ci-dessous représente une section de la surface de l'eau suivant un plan vertical passant par le point S à un instant T1. يعني دي بحال l'image ديال ديك l'onde à l'instant T est égal à T1. L'élongation de la source est YS de T est égal à 10 à la puissance moins 2 sinus 100 pi fois T. Alors avec l'élongation en mètres. Alors les données de l'exercice. Les données مهمين حيت هما اللي كيعاونوك باش تلقى لي ريبونس ديالك. شنو عطينا لا فريكونس وعطينا لا ديستونس ا بي، لا ديستونس من ا حتى ل بي. داكوغ. وعطينا الشيما ديالنا اللي نقدروا نجبدوا منها دوطخ انفورماسيون. Alors la première question اللي هي question 21 ديجا دوك لي كيسيون 20 الاولين كانوا في الاس في تي. اذا البارتي د فيزيك كتبدا من لا question 21. Alors la valeur de l'instant T1 est يعني هذيك لا فالور فاش صورنا هاد لاسبي دو لوند. داكوغ. شحال كانت لا ديوري. الوغ كيما كنعرفوا باش نجبدوا لاسبي دو لوند عطاونا هما لا ديستونس مي خاصنا لا فيتاس من بعد من لا فيتاس نجبدوا لا ديوري تي. الوغ لا كيسيون ديال تي 1 اول حاجه خصني نجبد لا فيتاس. كنعرف ان لا فيتاس تو سامبلومون فواحد لوند بيريوديك هي لا لونغور دوند فوا لا فريكونس. مزيان. لا فريكونس عندي ولكن لا لونغور دوند ما عنديش. الوغ باش نجبد لا لونغور دوند الى رجعنا للشيما ديالنا لا لونغور دوند هي بين الماكسيموم ماكسيموم من هنا حتى لهنا. هادي هي لا لونغور دوند لامدا. الوغ غنشوف هاد لا ديستونس ا بي شحال فيها من لامدا. اذا عندي لامدا الاولى واحد، لامدا الاولى دوزيام لامدا. الوغ هنا لامدا دو لامدا سور دو en fait 2,5 لامدا. إلا زدتو عليها واحد 2,5 من الجهة أخرى غتولي هي 5 لامدا. الوغ 5 لامدا فين كاينة في لا ديستونس أ بي. الوغ باش نلقى لامدا هي أ بي سور 5 يعني نشد هاد لا ديستونس أ بي اللي عطاوني ليا 10 سنتيمتر ونقسمها على 5. الوغ لا لونغور دوند لامدا سي لا ديستونس أ بي سور 5 اللي هي 10 sur 2. Alors نحولوها للمتر 10 à la puissance moins 2 حيت بالسنتيمتر. الوغ ردوا البال في الفاكولتي د ميديسين وفي الكونكور د ميديسين ما عندكش الحق تستعمل الكالكولاتريس. الوغ نحاولوا نسامبليفيو الكالكول. تكون هي 5 fois 2 pardon on a sur 5 fois 10 à la puissance moins 2. On va simplifier 5 avec 5 qu'on obtient lambda est égal 2 fois 10 à la puissance moins 2 mètres. Voilà. حنا لقينا لا لونغور دوند وعندنا لا فريكونس ان. نقدروا نجبدوا لا فيتاس. دونك لا فيتاس في سي لامدا فوا ان. الوغ لا لونغور دوند لامدا هي 2 fois 10 à la puissance moins 2 fois la fréquence اللي هي 50 هرتز. داكوغ. الوغ 2 fois 50 هي 100 fois 10 à la puissance moins 2. الوغ ديك 2 fois 50 هي 100 وبقات شاط لي واحد 10 à la puissance moins 2. شنو هي 100 هي 10 à la puissance 2 fois 10 à la puissance moins 2 تعطينا 10 à la puissance 2 moins 2 et 10 à la puissance 0 اللي هي 1. إذا la vitesse est égale à 1 mètre par seconde. مزيان.
دابا بغينا نعرفوا لانستون ديال لاسبي ديال لوند امتى صورنا ولا امتى خدينا ديك التصويره لهذيك لوند بيريوديك اللي عندنا في الشيما. الوغ بينا امتى خرجت لوند من هنا، خرجت في تي تيغال زيرو من لا سورس. انا نمسح هادشي. تي تيغال زيرو كانت لوند هنا وخرجت من لا سورس وبقات غادا تتبروباجا حتى لو بوان بي، وصلت ليها في اللحظه تي ان. اذا من هنا لهنا باش نمسح هادشي، هاد لا ديوغي ديال تي من هنا لهنا كاين لا ديستونس اس بي اللي هي ا في سور 2 اللي هي 5 سنتيمتر. داكور. او ديال تي اللي كتساوي ليا تي 1 موان تي 0 افيك تي 0 est égal à 0. اذا هي تي 1 ça marche. ولا فيتاس راه عندي. اذا من هنا اش غتكون لا فيتاس؟ لا فيتاس سي لا ديستونس اس بي sur sur delta t اللي هي اس بي sur t1. الوغ تي 1 من هاد لا غولاسيون من هاد ليغاليتي تي 1 كتساوي طلع تي 1 نوت هبط في لتحت تعطينا هي اس لا ديستونس اس بي sur تي 1. الوغ اس بي قلت لكم هي لا ديستونس ا بي sur 2 اللي هي 10 سنتيمتر موان 2 sur 2 اللي هي 5 fois 10 à la puissance moins 2. Alors on va remplacer, pardon, on a la vitesse. On trouve T1 est égal SV, qui est 5 fois 10 à la puissance moins 2 sur la vitesse, qui est 1 mètre par seconde. Alors T1 est égal 5 10 à la puissance moins 2. Donc je vois aussi 50 10 à la puissance moins 3. Alors 50 10 à la puissance moins 3 secondes. Il a bien le 10 à la puissance moins 3 secondes. Il y a une milliseconde. Donc T1 est égal à 50 millisecondes. Très bien. Voilà. Alors la bonne réponse c'est D. Alors هنا فين كتكمن ديك الصعوبة ديال الكونكور، هي أن السؤال واحد داخلين فيه بزاف ديال الأسئلة خصك تجاوب عليهم. كون هاد السؤال هذا بغاو يبسطوه أكثر، يقول لك في أول حاجة كالكولي لامدا، من بعد كالكولي لا فيتاس، من بعد اكسبريمي ولا trouver l'instant T1. D'accord? Allez-y. En passant maintenant à la question 22. On considère un point P de la surface de l'eau. كاين واحد لو بوين عندنا لا سيرفاس دو لو هذا، كاين واحد لو بوين بي هنايا وعندنا لو بوين اس ديال لا سورس ديالنا. À l'instant T, P appartient à la crête numéro 4. D'accord? Alors le point P غتكون كتنتمي لواحد الكريت نيميرو 4، هذيك القمه رقم 4. يعني شدينا لا سورس ديالنا اس، كاينه لا كريت نيميرو 1 هي هادي، نيميرو 2 نيميرو 3 نيميرو 4. هنا كاين لو بوين بي، هنا كاين عندنا لا سورس. الو لا كريت نيميرو 1 2 3 4. Très bien. Alors la question شنو هي؟ بغاو ليلونغاسيون ديال بي à l'instant t et donc a y p عطاونا plusieurs expressions sachant que عطاونا ys هما de t، عطاونا اش كتساوي هي 10 à la puissance moins 2. d'accord, sinus de 100 pi fois t. alors هنايا خصنا نشوفو واش غنديرو. نورمالمون هو الديفازاج اللي كاين، ديفازاج طومبوريل اللي عندنا. الوغ باش نبداو الديفازاج نعرفو الديفازاج ديال اس مع بي واش توافقين في الطور ولا تعاكسين في الطور ولا تربيعين في الطور ولا كوا شنو نقولوا اون فاز ولا اون بوزيسيون اون اوبوزيسيون دو فاز ولا اون كوادراتور دو فاز. الوغ نحسبوا شحال من لونغور دوند عندنا. الوغ من هنا لهنا عندنا واحد لونغور دوند هنا، اللوندا الاولى من هنا لهنا. الوغ دوزيام لامدا من هنا لهنا، تروازيام لامدا من هنا لهنا عندنا تقريبا ان كار سور ان كار د الربع ديال لامدا. الوغ لا ديستونس اس بي تيغال ا 3 بلس ان كار دو لامدا. داكوغ. اذا هنا كنقولوا ان هاد لو بوين اس اي بي vivre en quadrature de phase. Quadrature de phase. الوغ خليو واحد المسألة، شويه الحوايج نهضروا لكم عليهم دابا. الا قلنا دو بوين اون فاز، الا قلنا دو بوين اون فاز c'est-à-dire la phase est égale à 0. الا قلنا دو بوين en opposition de phase
تاع كوسين في الطور دو فاز. الوغ هذيك لا فارياسيون دو لا فاز هنا دلتا اف تساوي سوا بلس و بوان موان بي. الا كانت هذيك لو بوان اون افونس كتكون بلس بي، كان اون روتار كتكون موان بي. وهاد الحالات اللي عندنا في لي زون دائما كتكون لو بوان اللي كيعطيونا كتكون اون روتار، كتكون لون داس من اس عاد باش توصل ليا لو بوان بي. الوغ الا قلنا دو بوان اون كوادراتور دو فاز، كوادراتور دو فاز، فالديفازاج ديالي كيكون هو بلوس ولا موان بي سور دو. داكوغ. الوغ هما الحالات اللي كاينين، حنا طحنا في الحاله الاخرانيه، وعندي دابا دلتا في اللي غنزيد هنا اللي درت علامه استفهام سوا بلوس سوا موان بي سور دو. الوغ بما ان هاد لو بوان بي، هاد بي اون روتار بارابور اس، اذا غنديرو لو سين موان، اذا لا فاز في او دلتا في تيكال موان بي سور دو. اذا غنكتب هادي هنايا ديال بي غتكون ايكغيك بي تيكال هي ايكغيك اس 10 بي تي، ولكن هنا غنزيدو ديفازاج اللي هو موان بي سور دو، موان بي سور دو. هكا هادي هي لي لونغاسيون ديال لو بوان بي على لانستون تي اللي بغاو تكون فيها لو بوان بي كاينه في لا كاتريام كريت. الوغ غنشوفو فين هي هادي فهاد لي 5 بروبوزيسيون. الوغ الا شفنا اش فيها ما كاين فيها حتى شي حاجه، اذا هادي راه ايكغيك اس ماشي ايكغيك بي، اذا ندير خط ا في 10 لا بويسونس سينيس بي 100 بي تي موان بي سور دو، فيك كاين موان بي سور دو، اذا بي هي لا بون ريبونس. داكوغ. هادي كاينه فيها بلوس الا كانت اون افونس خطا، هادي فيها ما فيها والو جو بونس، ما كاين خاص واحد بي هنا ديجا يعني خطا ديجا هادي، وهادي فيها موان بي بحال الا كانت اون اوبوزيسيون دو فاز. Alors la bonne réponse à la question 22 c'est la question B. C'est clair الشباب؟ Allez-y. دابا ندوزو la partie ديال les ondes lumineuses. Diffraction de la lumière par une fente. Alors on réalise la diffraction de la lumière en utilisant le dispositif psychantre. Alors كما كنعرفوا قرينا في الدرس ان كاين في الديفراكسيون ديما كنحتاجو اون سورس لازير، كنحتاجو واحد لوبستاكل ولا واحد لوفيرتور، ودرنا استعملنا واحد لا فونت et la largeur ديالها هي A. La distance بين l'écran et la fente هي la grande D. وهادي l'écran ديالي. Ça marche. Alors on réalise dans l'air 4 expériences en utilisant 2 lasers produisant 2 radiations de longueur d'onde respectives lambda 1 et lambda 2. يعني هاد اللازير هذا في الاول غنستعملو واحد لازير اللي عنده لا لونغور دوند لامدا 2، ومن بعد يقدر ينتج ليا واحد لا لونغور دوند، واحد لوند اخرى اللي هي اللي عندها لا لونغور دوند لامدا 2. داكوغ. pour différentes valeurs de la largeur A de la fente. يعني هاد لا فونت هادي غنبقاو نستعملو بلوزيور لارجور، مرة نستعملو A1 مرة A2 مرة A3 مرة A4، وغنشوفو في ليكرون لي لا لارجور ديال لاطاش سونترال ديالنا. سي كلير. دابا الفيغور دو ديفراكسيون تخرج بحال هكا كما كتعرفوا، هادي لاطاش سونترال، وهاد لونغل هادي هي اللي كنسميوها ليكار اونغولار. سا مارش. اليزي. وعطاونا دارو بليزيور اكسبيريونس كما كتشوفوا في الطابلو. لا ليكسبيريونس نيميرو 1 استعملوا لا لونغور دوند لامدا 1 اللي استعملوا فيها لا فونت A1 اللي هي A. ديستونس ما تبدلاتش بين لا فونت و ليكرون. باغ كونطخ لا لارجور دو لاطاش سونترال كانت في الاول L1 كتساوي 3.2 ولا من بعد 5 ولا 2 L2 ومن بعد L2 سور 2. و عطاونا هنايا ليكار اونغولير جوست بور ليكسبيريونس نيميرو 1. الوغ خاصكم ضروري تكونسونطراو مع هاد الطابلو باش تفهموا شنو كاين فيه. الوغ هنا شنو داروا في الاول؟ استعملوا الغادياسيون دو لا لونغور دوند لامدا 1، استعملوا فيها لا فونت A وعطاتهم L1 و تيتا 1. من بعد غادي يبدلوا اللازير، هنا السورس دو لامدا 2 عندهم نفس لا لونغور دوند. شنو تبدلات لا لارجور دو لا فونت. في الاول استعملوا A، من بعد استعملوا النص ديال A سور 2، من بعد دوبلو هذيك لا لارجور. وكنشوفوا لا طاش سونترال عطاونا لا لونغور دو لا لارجور باردون دو لا طاش سونترال، وعطاونا ليكار اونغولار ما عطاوناش لا فالور ديالو. يعني جو بونس يقدروا يسولونا عليهم حنا نجبدوهم. سي كلير الشباب؟ on a dans les données tangente θ à peu près égale à θ.
et le produit 632,8 fois 3,2 est égal à 2 10 à la puissance 3. يعني كما كنعرفوا ان في الكونكور ما كنستعملوش كالكولاتريس داكشي علاش كيعطيونا هاد لا فالور ديال لو برودوي ديالنا. Alors la question 23, la valeur de la largeur de la fente est, يعني خصنا نحسبوا petit a, la largeur de la fente. Alors 10 micros, le 25 micros, le 40 micros, 65 ou bien 100 micromètres. Alors on va utiliser le tableau pour trouver la valeur de a. Alors on sait que tangente θ, tangente θ à peu près est égal à θ, est égal à lambda 1 sur AA, est égal à L1 sur 2D. C'est la relation 1. Et la deuxième relation, tangente θ, alors on a des θ1, je compte θ1, tangente θ2 est égal à θ2 sur lambda 2 sur A2 est égal à L2 sur 2D. Alors la relation numéro 1, je la valeur de bien l'expression de D. Alors D من هنا اش كتساوي؟ alors D طلع هنا غتهبط θ1 في بلاصتها شكون هي L1 sur 2 θ. θ1 انا لقيت لا فالور دو دي مزيان. ندوزو ل 2 دي اش كتساوي ليا منها؟ الوغ دي عندي لامدا 2 شحال كتساوي وعندي ال 2 شحال كتساوي، اذا بقات ليا ا، اذا دي اش كتساوي من هنا طلع دي هنا تهبط لامدا في بلاصتها وطلع اليها غتولي هي ال 2 فوا ا سور 2 لامدا 2. الوغ هاد لا ريلاسيون لقيتها من لا دوزيام ايكواسيون. الوغ نكومبيني هاد لي دوز ايكواسيون تخرج ليا L2 fois A sur 2 lambda 1, lambda 2 pardon, est égal L1 sur 2 θ1. Alors je vais maintenant A, j'ai L1 fois 2 fois lambda 2 sur, alors 2 θ1 fois L2. On simplifie 2 avec 2, on remplace, d'accord? Alors j'ai L1, il 3,2 centimètres نخليها بالسنتيمتر حيت حتى L2 غنستعملها بالسنتيمتر فوا لامدا 2 اللي هي 632,8 d'accord sur θ1 بالراديون 10 à la puissance moins 2 fois L1 اللي هي 5 centimètres d'accord. alors هاد لو برودوي هذا عطاوه لينا هما مزيان باش كيخرج لك شي حاجه عطاوها لك كتفرح. Alors 632,8 fois 3,2 هي 2 10 à la puissance 3. إذا غنعوض هادشي اللي دورت عليه 2 10 à la puissance 3. Alors A est égal 2 fois 10 à la puissance 3 sur 5 fois 10 à la puissance moins 2. Ça marche. تخرج هي 2 sur 5 10 à la puissance moins 2 طلع الفوق غتلاقى مع 3 غتولي 10 à la puissance 5. 2 sur 5 هي 0,4 10 à la puissance 10 à la puissance 5. هادشي كامل عندنا باش ردوا البال راه لامدا باش نستعملها بالنانومتر ماشي بالمتر. ça marche. alors 10 à la puissance 5 alors عطينا هي 40 10 à la puissance 3. حنا نجيبو الفيرغول هنا تولي 10 à la puissance 4 نزيدو 0 تولي 10 à la puissance 3. هادشي كامل غنضربو ب 10 à la puissance moins 9 باش يولي عندنا بالمتر. d'accord. Alors 10 à la puissance 3 مع 10 à la puissance moins 9 تعطينا 40 fois 10 à la puissance 3 moins 9 c'est moins 6 mètres. alors تعطينا A est égal alors 10 à la puissance moins 6 متر هي ميكرو هي 1 ميكرومتر. اللي ما ميتريزيش الوحدات راه عندي ديجا واحد لا فيديو فلاشين راه عطيت كيفاش كنحولوا الوحدات داكوغ. alors هي 40 ميكرومتر. Voilà, on va على 40 micromètres فين جات. Alors il y a la proposition C. La bonne réponse c'est C pour la question 23. Alors pour la question 24, l'écart angulaire de diffraction dans les 4 expériences sont tels que عطاونا واحد l'ordre ديال l'écart angulaire يعني شكون اللي كبر من الاخر. alors الا شفنا la relation ديال θ كتساوي L sur 2D هاد D 2D بقات كونستانت في لي زيكسبيريونس كاملين كما كتشوفوا ما تبدلاتش هي الدي. شنو بديت كنبدل؟ بدلنا لا لارجور. الا بدلتي لا لارجور كنشوفوا كل ما كبر لا لارجور اش كيوقع على الثيتا ليكار اونغولار حتى هو كيكبر. اذا جوست نستف نعرف لوردر ديال هاد لي لارجور باردون لي لارجور دو لا تاش سونترال غنعرف لوردر ديال ليكار اونغولار. سي كلير فاهمين الشباب؟ اذا غنشوفوا L1 كتساوي 3,2 مزيان.
L1 نكتب هنا L1 كتساوي 3.2 سنتيمتر، L2 كتساوي 5 سنتيمتر، L3 كتساوي 10 سنتيمتر، L4 كتساوي 2.5 سنتيمتر. إذا أصغر وحدة غتكون عندنا هي تيتا 4 اللي عندها أصغر لارجور دو لا تاش سونترال، هي أصغر إيكار أونغولار غيكون عندنا. ولكن شنو دايرين هنايا؟ أن تيتا 1 سوبيريور à تيتا 2، يعني لوردر كرواسون. ألوغ شوفوا شكون هي اللي كبيرة في هاد الثلاثة، هادي هي ديال 10. ألوغ هنا تيتا 3 هي أكبر وحدة، تيتا 3 سوبيريور شكون اللي تابع 10 كاينة 5 اللي ايكيفالون تيتا 2، تيتا 2 سوبيريور à كوا اللي تابعة 5 هي 3.2، هادي هي تيتا 1 سوبيريور à تيتا 1 et 3.2 كبر من 2.5 سوبيريور à تيتا 4. هذا هو الوضع ديال ليكار اونغولار دو ديفراكسيون اللي غيكون عندنا في هذا لوكا في هذا ليكزارسيس. شوفوا فينا هو هذا الوضع في هاد لي 4 ولا لي 5 بروبوزيسيون. الوغ قلنا تيتا 1 سوبيريور à تيتا 2 خطأ، تيتا 3 supérieur à تيتا 1 خطأ، تيتا 4 supérieur à تيتا 1 خطأ، تيتا 3 supérieur à تيتا 2 مزيانة، تيتا 2 supérieur à تيتا 1 مزيانة، تيتا 1 supérieur à تيتا 4. إذا هذه هي لا بون ريبونس. داكوغ هي دي. هادو بيان سور تكون هي غلط، حيت كتكون عندك تيكون عندك جواب واحد اللي صحيح. حاول تركز في هاد المسائل هادو، راه يعني هاد السؤال هذا جاني ساهل شوية، خاصو غير شوية تركيز. غولاسيون وحدة عندك علاقة، خاصك غير تكون فاهم أن إلا كبرات تيتا كتكبر ال، إلا كبرات ال كتكبر تيتا، إلا صغارت ال كتصغر تيتا، وإلا صغار تيتا كتصغر ال. هادي ساهلة ماهلة، ما فيهاش شي حاجة اللي كومبليكي، علما أنه دي نفس عطاو نفس القيمة، يعني سهلوا عليك المأمورية. فاهمين الشباب؟ اليزي ندوزو لابارتي ديال النيكليير، غنشوفو لا راديو اكتيفيتي دو thorium. Alors le noyau de thorium subit une série de désintégrations successives de type alpha et bêta moins. إذا باش كنسمع الفا كنعرف راه هي لا بارتيكول ديليوم، باش كنستعمل بيتا موان كنستعمل راه سي لا بارتيكول بيان l'électron. Alors conduisent à la formation du noyau de plomb 206-82 stable. هذه هي l'atome instable، يعني النواة الغير مستقرة، كتعطينا النواة الأكثر استقرارا. Alors l'équation globale des désintégrations subies par le thorium s'écrit. On a l'équation globale d'Iana. Très bien, مزيان. Alors on dispose d'un échantillon contenant N0, noyau de thorium à l'instant T est égal à 0. L'échantillon contient à l'instant T, après une série de désintégrations, 0,25 millimoles de thorium. يعني استعملنا واحد لا كونتيتي من الثوريوم ا تي تيغال ا زيرو، حنا ما عرفناش هاد ان زيرو شحال كتساوي، ولكن من فواحد لانستون تي وقعت ليها واحد لا سكسيسيون دو ديزانتيغراسيون، واحد سلسله من دوك ديزانتيغراسيون. جو me rappelle plus le mot en arabe mais on continue. Alors les خلات ليا juste 0,25 millimol de thorium plus واحد 0,75 millimol de plomb. يعني هاد الثوريوم بقات منه فقط 0,25 وتفورمات ليا واحد 0,75 ديال البلومب. Alors les données de l'exercice constante radioactive de thorium، عطاونا لامدا ديال الثوريوم، داكوغ، وعطاونا ال N de 2 est égal à 0,7. يعني باش كيعطيوك هادو راه اوتوماتيكمون خصك تستعمل هادشي حيت كالكول ما كايناش. Alors la valeur de x et y. Alors la valeur de x et y, on va réécrire cette équation globale. On va remplacer alpha et bêta moins par les particules d'hélium et l'électron. On va utiliser la loi de Soddy, les lois de conservation de Soddy. Alors, on a TH 230 90. Il va donner le noyau de plomb 206 82 plus X hélium 4 2 plus Y électron 0 moins 1. Alors on va utiliser les lois de conservation de Soddy. Alors conservation de la masse, c'est 230 est égal à 206. Alors on a 4 fois X plus 4X. هنا عندي 0 Y يعني ما كاين والو. ندوزو الكونسيرفاسيون de la charge. On a 90 est égal
82 plus 2x moins y. غنلي جوج ديال لي زيكواسيون. الوغ ليكواسيون الاولى غنجبدو منها x ومن بعد باش نلقاو x نعوضو هنا ونجبدو y من ليكواسيون الثانيه. سا مارش. الوغ ما بقاش بزاف ديال لي سباس هنا، نحاول نكتب ندير واحد الكاغو هنا فين. الوغ هاد ليكواسيون هادي x غتعطيني هي 230 moins 206 sur 4. D'accord, 230 moins 206 شحال الشباب؟ يلا هي 24. عطينا x égal à 24 sur 4. و 24 هي 6 fois 4 sur 4. simplifier 4 مع 4 بقى لك هي x égal à 4. مزيان. حنا ولينا عارفين دابا x كتساوي 4. ندوزو لهادي دوزيام ايكواسيون غتعطينا y est égal 82 plus 2 fois 4 moins 90. D'accord? Alors, هادي 82 plus 4 fois 2 اللي هي 8. Alors, ça j'atteins. Alors, 4 fois 2, je pense, c'est ça? Non, si, c'est غير معنا. x est égal à 6. Simplifie مع 4 مع 4 بقات 6. مديوش عليا. Alors, هنايا 6. On va remplacer ici par 6. Voilà. Alors, 6 fois 2, c'est 12, plus 92, ça fait 94. Alors, y est égal à 94 moins 90. 94 moins 90, ça fait 4. Voilà, x est égal à 6 et y est égal à 4. On va faire les propositions. Là, on a la question 25. X est égal à 4, y est égal à 6. x2 ما كايناش اصلا هذه 4 ما كايناش. x est égal à 6 y est égal à 4. oui d هي صحيحه. هذه غلط ما كايناش. alors la bonne réponse pour la question 25 c'est D. alors pour la question 26, alors la valeur de la T de la demi-vie de thorium. alors بغينا نلقاو T1 demi. alors normalement في الكورس كتعرف ان T1 demi est égal ln de 2 sur lambda. alors lambda déjà عطاوها ليا في لي دوني ديالنا. alors on va remplacer ici. alors هنا ما كتبانش هي l'unité exactement شحال. العام هادي en moins 1 en moins 1 ça marche en moins 1 مزيان. alors ln de 2 كتساوي 0,7 et lambda c'est 8,7 fois 10 à la puissance moins 6. alors à 10 à la puissance moins 6 عندنا عطينا ان T1 demi est égal à 10 moins 6 نطلع الفوق تبقى لي 0,7 sur 8,7 fois 10 à la puissance 6 و 0,7 على 8,8 كتعطينا à peu près c'est 0,08 fois 10 à la puissance 6. alors هنايا تعطينا هي 8 fois 10 à la puissance moins 2 fois 10 à la puissance 6. هذه هي هذه هادو غيتجمعوا تعطينا 8 fois 10 à la puissance 6 moins 2 تعطينا 8 fois 10 à la puissance 4. alors T1 demi ديالنا c'est 8 10 à la puissance 4 en سنة عام. فاهمين؟ alors نرجعوا هنايا ونشوفوا فينا هي 8 في 10 à la puissance 4. alors شوفوا هنا عندي 1,4 10 puissance 4 غلط. 5,5 10 à la puissance 4 غلط. 8 fois 10 à la puissance 4 عام صحيحة. هذه صحيحة. alors la bonne réponse pour la question 26 c'est C. هذه 8 10 puissance 5 غلط. هذه 4 10 à la puissance 5 غلط. فوالا. الصعوبة اللي كاينة هي في الكالكوليتريس ما عندكش تما الغلقات اللي كتخدم بهم هما اللي كنتي كتخدم بهم في التمارين ديال البكالوريا وساهلين مالين فقط شوية ديال الكالكول تريني عليه في هاد الوقيته هاد الوقت اللي من هنا للكونكور. الوغ بالنسبة لا كيسيون 27. الوغ 27 لاج دو ليشونتيون ايتي. دابا بغينا نلقاو لاج دو ليشونتيون. عطاوني دي زانفورماسيون على شحال ديال لي بارتيكول بقاو وشحال ما بقاوش. الوغ تما لاج دو ليشونتيون غنستعملو لو نومبر ديال لي ديال الثوريوم اللي عندنا. داكوغ او نومبر ديال طون. الوغ ان نرجعو لينونسي باش نتفكر شنو قالوا فيها. فوالا شنو عطاونا هنا؟ عطاونا هادشي بالميليمول يعني هادشي عطاونا لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ ان زيرو خصني نعرف لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال الثوريوم. الوغ قال لك اسيدي على انستون تي بقات عندي جوست 0,25 ومشات
من هاد زيرو من لا كونتيتي انيسيال مشات منها واحد 0.75. اذا شحال كان في الاول؟ كانت 0.75 بلس 0.25. اذا ان زيرو كونتيتي انيسيال هي لا كونتيتي ان ديال الثوريوم بلس ان دو بلومب اللي هي 0.25 بلس 0.75. هذا تعطينا ان زيرو تيغالا 1 ميلي مول. مزيان. وديما باش كنقلبوا على لاج ديال شي حاجه ولا الداتاسيون ولا التاريخ ولا العمر ديال شي حاجه كنخدموا بلا لا لوا دو لا ديكرواسونس راديو اكتيف. وهنا شنو عندي لا كونتيتي دو لا كونتيتي دو ماتيير، يعني نخدم ب ان دو تي تيغالا ان زيرو اكسبونونسيال داكور موان لامدا فوا تي اللي هي موان ال ان دو 2 فوا تي سور تي ان دومي. فوالا. الوغ ان دو تي à l'instant t هي 0.25 est égal n0 اللي هي 1 ملي مول اكسبونسيال موان ln دو 2 فوا تي سور تي ان دومي. يعني فاش كتكون تي في ديك اللحظه تي اللي بغينا كنقلبوا عليها راه كتكون عندي ان ديال من ديال التوريوم، حيت هادشي ديال التوريوم اللي كنهضروا عليه، حيت هو لو نوايو بير دائما هو اللي كنديرو في لا لوا دو لا ديكرواسونس راديو اكتيف، ما كنديروش نوايو فيس. Ça marche. عقلوا على l'astuce هادي. Alors دي 0.25 est égal à 1 10 la puissance moins ln2 sur t. Alors 0, غندخل ln باش نحيد، تقسم هادي على 1 هنا وهادي على 1، غتحيد 1 مع 1 هنا، تبقى لي الاكسبونونسيال باش نحيدوها غندخلو ln 0.25 est égal moins ln de 2 fois t sur t 1 demi. Très bien، مزيان. Alors هادي هي ln هي moins ln ديال 1 sur 0.25 moins ln de 2 fois t sur t 1 demi. نحيدو هاد لو سين موان مع هاد لو سين موان، اش غتبقى عندي؟ تي من هنا اش غتساوي ليا؟ تي غطلع تي 1 دومي هنايا وتهبط ln دو 2 داكور، تعطيني تي 1 دومي sur ln de 2 fois ln de 1 sur 0.25. D'accord. Alors 1 sur 0.25 اش تعطينا؟ هادي الى قسمتيها تعطيك 4. alors خرجنا t égale à t1 demi fois ln de 4 sur ln de 2. وهاد 4 شناهي؟ هي 2 à la puissance 2. تعطينا t1 demi ln de 2 à la puissance 2 sur ln de 2. غتخسر ln de 2 مع ln de 2 غتبقى ليا à la puissance 2. d'accord. alors تخرج لي t1 demi. alors بلاتي هنايا تكون 2 لا بويسونس 2 غنهبطها لهنايا تولي 2 هنايا داكوغ. الوغ لا بويسونس 2 في ال ln دو ا على بويسونس ان تيغال ان ln دو ا، هادي كاينه في المات. الوغ 2 غتهبط هنايا، نسامبليفي هادي مع هادي، الوغ غنجيب جوج هنايا تولي عندي تي تيغال تي ان دومي فوا 2. تي ان دومي حسبتها في لا كيسيون اللي قبل من هادي اللي هي 8 10 لا بويسونس 4. alors 8 fois 10 à la puissance 4, alors fois 2, alors ça fait t est égal 8 fois 2 c'est 16 fois 10 à la puissance 4, alors on y 1,6 10 à la puissance 5. d'accord. 5 ans 10 à la puissance 5 ans. alors قينا l'âge ديال l'échantillon هذا هي 1,6 10 à la puissance 5 ans. ça marche. alors نقلبوا على فين هي، انا عطاونا 2,7 ما كايناش، 1,6 10 la puissance 5 هنا 1,6 10 la puissance 4، هادو بحال بجوج، اذا اللي غالطه وهادي غالطه بقاو لي هاد لي جوج، هادي 10 la puissance 5 وهادي 10 la puissance 4. غنشوف شنو عندي انا، يعني 10 la puissance 5 ماشي 10 la puissance 4، اذا الصحيحه هي بي. alors la bonne réponse c'est B. ça marche.